إدارة المشفى الميداني معرة النعمان توجه بالشكر الجزيل لل Medical Relief for Syria على كمية الدواء اللي بعثتنا إياها ونوعيته بالمرة الأخيرة، واللي هو عبارة عن مستلزمات غرف العمليات، مستلزمات إسعافية كتير ضرورية للمعرة وللمناطق والقرى اللي محيطة فيها. نحن بنشكرهم ونتمنى على طول انه يتموا حدنا بهالظروف هاي، يساندونا ويساندوا اي شخص بحاجه للمساعده. وكمان بنشكرهم من صميم قلبنا على هالمستلزمات اللي بالفعل نحن بحاجتها وما كنا عم نحسن نأمنها. نتمنى كمان مثل ما قلنا مرة ثانية انه يساعدوا كل الناس ويساعدونا ويضلوا واقفين حدنا حتى رب العالمين يفرج عنا وعن جميع كل المحتاجين، كل اهالي سوريا. شكرا كثير لهم.